مصري تونسي مغربي وفلسطيني. قديم قديم التليفون ها. البابورات القديمة اللي كان تبعت الإضاءة وقت كانت تطفى الكهرباء بسوريا. صورت كثير شغلات بالسوق بس خلوني أمسحهن، قال لازم تستأذن من كل شخص قبل ما تصور. شايفين هاي السفن؟ رح نشوف سفن كثيرة هنا موجودة. هاي السفن عبارة عن بيت، هذا بيت متنقل. السيارة ما أحلاها، بيت رعب. شوف. متوحش جونتا في la cité. Oui, ça va et toi? محمود روح له. روح روح روح، جايين جايين جايين، دقيقة بس. عم صباح الخير. اليوم رايحين على البحيرة مع الشلة الحلوة هاي. الجو حلو، الدنيا ما في لا شمس ولا شيء. امبارح الحرارة 35، اليوم ما في حرارة بنوب. طالعين لحتى نسبح، الشباب كلها طالعة تسبح، الدنيا برد من الصبح، لا بدهم يطلعوا، ما بدهم يضيعوا ال weekend. ها حيتبدل الجو بعد. يتبدل الجو بعد. الجو حيتبدل حاله. يتبدل حاله. مصري تونسي مغربي وفلسطيني. وهاي هلا رح نبلش ونطلع. اطلع شوي. يلا روح يا باشا. استناني. ولك استنى. قبل ما نروح على البحيرة بدنا يتمشوا بالسوق. هذا السوق هنا vide-grenier. يا زلمة السوق هادي، إذا بورجيكم السوق تبعات باجاتيل وتولوز بشكل عام، والله كل الأصوات. هون ما شاء الله فرنسيين، السوق تبعهم هادي. صوتنا اللي عالي. ونحن أنا حاسس حالي عم بحكي بصوت عالي قدامهم. قرب قرب. قرب قرب، ما في صوت أبدًا، يعني ما حدا عم بينادي، بس هيك العالم تقعد تتفرج. شوف هاي الإلكترونيات كمان، هاي تليفون قديم قديم التليفون ها. والله في كتير غراض حلوة تصورها الواحد. هاي tab صغير. صورت كتير شغلات بالسوق بس خلوني امسحهن، قال لازم تستأذن من كل شخص قبل ما تصور، فقعدت استأذن من الناس اللي عندها شغلات انه خرج الواحد يصورها، وبعدين انزلها على الانترنت، لان قالوا لي بيعملوا لك مشاكل وكذا، لازم تعمل تغطية على الوجوه للناس فخلوني امسح اغلب الشغلات اللي صورتها، كل شيء فيه وجوه للناس مسحتها. فهاي المكان صاير بالراموفيل بتولوز. هلا حنشوف شو فينا نصور شغلات تانية، مقتنيات، في شغلات حلوة في الواحد يصورها. اشوف شوف هاي الاكسسوارات هاي بالسوق كمان، شوفوا شو عاملين، حاطين البابورات القديمة اللي كان تبعت الإضاءة وقت كانت تطفى الكهرباء بسوريا، كان يحطوه، يكون في محطوط هون كاز، وهذا بيشغلوه بيحطوا فوقه غطا، صار عمرهم قديم قديم. بالسوق حاطينن عم بيبيعوهن الناس هون. شكرا. شايفين هذا واحد كمان نفسه، بس حاطين لك الغطا من فوق، الغطا تبعه القزاز غير هذاك اللي كان هناك. وهاي شوف، هاي كمان واحد تاني، كله قديمات، هاي اغراض مقتنيات قديمة. وهاي كمان يمكن هاي تبع القهوة. C'est pour le café؟ Oui، هاي تبع القهوة، هاي بساوي فيها القهوة وبدكوا فيها القهوة. Merci beaucoup. Mais attends, vous allez aller promener vos chiens tous ensemble. والله شغلات كتير في، يعني في شغلات كتير حلوة. هلا عاد بدنا نطلع من السوق، ما عاد فينا نصور كتير لأن في كتير ناس ما بترضى نصور عندها، ويعني بدك تطلب من كل شخص موجود بالسوق، والسوق كبير كتير، يعني شايف؟ تصور من كل، تطلب من كل شخص انه بدي اصورك، ما مشكلة، نضل طول النهار عم نصور بس بالسوق. فهلا رايحين الشباب هناك عم يستنوني، ما فينا نوجه الكاميرا لقدام عشان ما حدا يطلع وجهه، مشان نطلع على البحيرة نروح نتسلى هناك نغير جو. شايفين هاي السفن؟ رح نشوف سفن كتيرة هون موجودة. هاي السفن عبارة عن بيت، هذا بيت متنقل تحرك على راحته بالنهار. هاي في هون ناس عايشين بهذا البيت هون، شايفين؟ في شيء حلو يعني، طلع رسومات وقاعدة فوق، قاعدة شي رواق يعني، ها شايف عاملين لك قاعدة وشي حلو. بس والله غير شكل يعني العيشة هيك، الواحد يضل يتنقل، والنهر جاي على طول فرنسا تقريبا، فبيتحرك على راحته فيه للنهر. فحلوة هاي البيوت، تعيش هيك بيت، تروح تطش بأوروبا كلياتها وانت عايش بهالبيت، أغراضك كلها، بيتك، تلفزيونك، كل شيء، أمورك محطوطة بهالبيت، يعني خلص عايش انت هون، تحرك على راحتك، ما في عندك مكان معين انت عايش فيه. فهالسيارة ما أحلاها، بيت رعب. شوف أبغى جد بيت رعب نظامي، حاط أغراضه كلياتها فيها بس من فوق. شايفين ما أحلاها؟ بيت رعب. هاي الأضوية تشتغل بالليل غير شكل. شوفوا وين فتنا. هذا على الطريق، بزر تبع البزر، ورد. شايف غير شكل الارض الزراعية بفرنسا، هاي الارياف. اوبا. زي الاسمر الايطالي. صور صور. شوف كله اصفر، الارض كلها صفرة ما شاء الله. هلا وصلنا على النهر، هذا هو قدامنا، بس نروح ندور على مكان لحتى نحط اغراضنا فيه ونقعد. شوفوا هاي النهر من هنا، هاي المكان بعيد تقريبا عن مدينة تولوز شي ساعة ونص. شو اسم المنطقة هون؟ Lac ايش؟ Lac de la، والله نسيت الاسم، انا قريته الاسم بس نسيته والله. هاي ديشة. هلا نروح نلاقي مكان نقعد فيه. Oui, ça va et toi؟ شايفين هاي البحر الصغنن من ورانا، شايف ما احلاه؟ هلا بس بدنا نحط الكاميرا بهاي العلبة عشان ننزل نصور تحت بالبحر، نصور هيك شوي ونطلع، وبعد هيك نغير جو. اليوم إجازة. محمود جايب بطيخة. البطيخة دي من اسبانيا صح؟ هاي جهزنا الكاميرا، ما بعرف اذا مسموع الصوت، بس جهزنا الكاميرا. دي 6 7 8 هنا. ما بعرف اذا الصوت طالع، بس المنظر والله شيء حلو. اسبح هيك مكان هيك، شايف ما شاء الله طبيعة قدامك كلياتها ما شاء الله. هاي محمود عم بيعلم صابر السباحة. لما كتجبدها وكذا automatiquement السيدي يطلع تجبدها هو تعاود تنزل تحت. انا بصور. دابا انت بتصور. والله يا شباب الزلمة في الاول كان كان بيجي يقول السلام عليكم ما شاء الله عليك. بعدين يوم ما جا فرنسا شكله بحاله، شكله بحاله الزلمة، ما بيحكي سوري، بيحكي فرنسي، ما بيحكي عربي. الرجل شكله بحاله، هاو شكله بحاله. هذا حتى هو تشقلب حاله، هذا المصري هذا. يا زلمة في كثير حجار. ما تمشي يا صاحبي، اسبح، ما تمشي، ليش تمشي؟ السباحة والتعليم. الوقوف، الوقوف، الوقوف على الماء بشكل هادئ. نعم. الماء طبيعيا يسحبك إلى الأعلى. وهاي الشيخ ديشة. في حاجات، شفت القرف اللي في الارض ده اللي احنا بندوس عليه؟ يا اخي انت ليش بتمشي انت؟ هو ما يمشي، هو ما يمشي. اهو. ها هو الشاهد، ها. 15/99. شوف. يا عطعوه. أو، أو، أو. أو. أعطيه. على ظهري بعدين. لا، لا، خلينا ناخذ لقطة، نحن الثلاثة واقفين. وقف، وقف. مش عارف. تمام، تمام، خليك هيك على حالك. وينه محمود مبين؟ لا، وقعوه يا زلمة، شو مالكم؟ ها هو شوي. ما هيك، خليك ثانية، ثانية، ثانية. لا، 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 هو، لا. هو والله. ايوه، يا خليك، خليك انت وياه. تمام، 1، 2، على عطية 3. بقى، على عطية. وهلا رايحين نستأجر pédalo، اسمه pédalo. pédalo. pédalo ب 22 يورو، ناخده ساعة. هاي واقفين على الدور عم نستنى عشان نخش لجوا، نفوت نصور جوا. ما بعرف اذا الصوت واضح كتير ولا لا، لانه المايك مو موجود، لانه نسبح ومي، فالمايك بينتزع. حاطين الكاميرا بالبيت تبعها. فهلا نروح نصور جوا، نورجيكم ال view من جوا كمان. Merci. شنو هو من داخل الشيفون؟ ما بتغرقش. شيفون مش منفوخة، مش هواء. لا، مو هواء. هلا جهزنا عشان نخش هاي القوارب الصغيرة. شايف؟ شفت الغسلة؟ ديك. نكتب له الساعة عشان نرجع بعد ساعة. Avec plaisir. اوبا، طالعين تهريب على اوروبا، طالعين تهريب على اوروبا. حراقة حراقة صاحبي، حراقة حراقة صاحبي. يلا روح شد يا وال. هاي الشوفيرية، وهاي الشيخ محمود، انا التباع والكابتن. والله ليبيا ليبيا ليبيا. مثبت معناها ما نغرقش. الساعة ممكن تكون في الكاميرا صح؟ اكيد في الكاميرا. مثبت. حبيب قلبي هكا هو الشيخ محمود. انت وعيشي خلي الاحلام ما تجيشي يمو الضحكة حكاية اجمل احلامها معايا. علي امشي باي. والله شوفوا لي هال view ما احلى. احنا بنص النهر، هلا ننزل نسبح، وصابر خايف. لك ليش خايف؟ ما انا حامل. ليه عم يهز عم يهز؟ اذا انكسرت نحن ما لنا علاقة، يلا على مسؤولية صابر، عم نعمل فيديو نحن. طب يلا يا دي السنة. ارجع يلا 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 اسحب. خلاص ارجع غادي باش ما تقلبش بينا. ايش فيك؟ ما تقلقش، ما تقلقش. هذا يطلع وانت تطلع. اوه اجي معايا يا صاحبي، شدي فيه. خد راحتك بس، بالراحة بالراحة، ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش. ايوه براحتك براحتك، ما تقلقش نفسك ما تقلقش نفسك. وعلي علي علي الضحكة يا وعيشي. انزل بها اعطيه عادي. قول له سلام، قول له سلام، قول له سلام. صابر دير بالك على حالك. سلام. لا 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 خلص زعل. مشكلة يا ابني. يا نهار ازرق. صابر خايف. تعال. فاهم؟ محمود عم بيعلمه وهو مو رضيان يقتنع. خلاص انا اللي قلت لك لازم ناخذ الثقة من الاول بعدين النوم. عوم امشي مشان ما تخاف. صابر شوف شوف، خلينا خلينا. اول مرة. يا حرام شو صار فيه؟ اللي ما يعرف يسبح بس يروح مع شباب يعرفوا يسبحوا وياكل هوا. احنا يا دوب نعرف نسبح ماشي حالنا، بس هو بالمرة. تعال تعال نروح للبلد بالعافية. صابر لف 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 ارجع عنده. تعال يما الثانية، يما الثانية. تعال يا عم، تعال تعال. طلعني. والله غرقت، والله والله غرقت. محمود روح له. انا روح له، انا روح روح روح، جايين جايين جايين، دقيقة بس عم نلف. يا حرام يا صابر. الثقة فين بقى؟ هاد psychologique هادشي كامل. صابر شوف انت راك تعوم. لا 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 دي خلاص يا عم انا وقفت اهو، يلا يا صابر اركب. صابر اسمعني، وش بيك يا صاحبي؟ شوف شو طلع، شوف يا مخك يا صابر. تو انت باش لا، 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 كده غلط. انا ناقص وانت تضرب علي. ولا ولا اهو بعيد، اهو عطية عطية. اهو بعيد. لا لا نقز عليه وانا نقز عليه. صافي، اهو. اضربه على ايده، اضربه على ايده خليه يفلت. غرق. هلا دور ديشا. يلا روح اطلع هيك انت. هيك خلصنا الرحلة، نروح نسلم الأغراض هناك عشان نروح نشوف شو بدنا نساوي يا بدنا نروح على البيت. فرهدنا على الآخر. خلص الفيديو هون، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم خبرونا بالتعليقات، نعمل لكم هيك فيديوهات The ثانية كمان. Bluetooth device لا تنسوا is ال like والمتابعة connected والاشتراك في القناة. successfully. وصابر ما صابر بده يشغل اي شيء، المهم يسمع اي شيء. ويلا السلام. في ماتش.